بسم الله الرحمن الرحيم सामने आके बैठे भाई, सामने आके बैठे। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व इन آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. ما شاء الله، ما شاء الله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. سبحان الله، ما شاء الله. كل لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا. سبحان الله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا. أحسنت. ما شاء الله، ما شاء الله. غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما شاء الله. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت أحسنت. سبحان الله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها سبحان الله ما شاء الله. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت سبحان الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا الله. ما شاء الله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته سبحان الله. كما حملته على الذين من قبلنا ما الله. شاء الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به سبحان الله. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا سبحان الله. آمين. وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. سبحان الله ما شاء الله. جزاك الله. حياك الله.